سلام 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 سلام، صباحكم بالخير، صباح النور، صباح الورد خوتي من مركز افطار جزاك الخير. اليوم ان شاء الله رانا مديرين لكم طاجين الفرماج. اليوم عندنا طاجين الفرماج ب sauce à la crème. زيد بلاطو طلع، نقول لك قداك داير هكذا زوج مازال لي normalement يجيني واحد ولا واحد. يجي زيد طلع، زيد طلع على روحك، كثروا يا اخي، كثر دير على روحك. السلام عليكم، صباحكم بالخير خاوتي. اصبر اذا ما ديرش دوك تجلس لهنا. اليوم عندنا طاجين الفرماج. بعد شنو نحط لكم الوصفة، راني درتو اليوم deux étages و trois étages. هيا طلعوا ما شوفي les commentaires. طلعوا 154. لا بقدر كيس. لا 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 لا. صباح الخير خاوتي. واش عبد الله برك اخي؟ طافية الدار هكذا. روح هاي. هكذا. زيد هذا جيب بلاطو واحد اخر. دير شوية زيت. شوفي هو رحموني ولا وحده. les commentaires نطلعوا. حاولت دوك نحط لكم la recette ان شاء الله، راني مبريباريها، راهي واجدة ان شاء الله. درت لكم اليوم طاجين الفرماج 3 étages ودرت لكم 2 étages. الوصفة خوتي دوك نحطها لكم العشية ان شاء الله على 10 تاع الليل ان شاء الله. العشية ان شاء الله خوتي نحط لكم الوصفات كامل. هيا طبلوا. قول له قال بابا رواه، قول له قال رحموني، قول لك بابا رواه. جيبوا ايمن جيبوا. اوكي عيطني ما دوك ان شاء الله نحط لكم الوصفات العشية ان شاء الله. طلعونا ال live، بارطاجينا ال maximum. طاجين الفرماج اليوم في الوعر. بريباريو. sauce à la crème رانا نوجدو فيها. شربة ثاني راهي صابلي. رحموني بابا. السلام عليكم. هذا هو بابا، رانا كيما راكم تشوفوا رحموني بابا. رحموني زين غالي كيما خويا غالبك ولا غالبو منا خاوتي في الواعر. العشية ان شاء الله نحط لكم الوصفة كاملة ودوك تبرد ان شاء الله نقطعوه. قدر راكم داير هكذاك؟ هذا ديرو في الفرن تاع اليمنية هذا. ديرو في الفرن تاع اليمنية. الله يبارك. رحموني عندي تشوف الفور هذاك، عندي تعال على الفوق ولا ضربه واحدة. هاذي حلو شعل عليه فوق ولا او شعل حط برك هكذا، حطه في النص ما بين الفوق واللوط بيطيب منا قديش. سامحني يا ايمن، شني راني وحدي راسي والله بالي الور. يا خوتي طلعنا ال live. بلاصة تاع الفرماج خوتي انا مبريباري فيها، دوك تجي ان شاء الله نحط لكم وصفه كاملة. عاشق ابوك اذا هذه خوتي طلعونا ال live، بارطاجينا ال maximum. دوك ان شاء الله نكمل في ال live واحد اخر. قلنا اليوم منيو تاعنا عندنا شربها، عندنا طاجين فرماج، sauce à la crème، عندنا طاجين حلو، عندنا حميص وسلطة. العشية ان شاء الله sauce fromage. دوك خاوتي نكملوها لكم، دوك نخلصوا مرة نعاود لكم صلاة sauce fromage ان شاء الله. دمتم في الحصة وربي يحفظكم وصحة فطوركم. العشية ان شاء الله.